السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا جينا لأي دعوة تفتقر إلى بينة، النبي صلى الله عليه وسلم يقول البينة على المدعي واليمين على من أنكر. هنا سأتكلم في هذه الحلقة أفضل طريقة لتقديم البينات، لأن كل شخص في دعوة لابد أن يقدم بينات إلا إذا أقر المدعى عليه وانتهت القضية، وهذا لا يشكل 10% من واقع الدعاوى والقضايا. إذا ما هي الطريقة المثلى في تقديم البينات؟ دائما أنصح الجميع إذا أردت أن تقدم بينة، خصوصا إذا كانت البينات كثيرة، أن تقدم لائحة تفسر جميع البينات. يعني مثلا عندي بينة شهادة شاهدين، وفي ورقة إقرار، وفي حوالة مالية، وفي محادثة على برنامج الواتساب مثلا، فأجي أقدم لائحة مختصرة سواء على ورقة، سواء أرسلتها على برنامج التيمز، أيا كانت الطريقة. الخلاصة أقدم لائحة مختصرة أو سطور مختصرة، وأضمن فيها البينات وأشرح كل بينة شرح مختصر، ثم أرفق البينات. يعني ما أجي للدائرة القضائية أقول يا شيخ بينتي كذا وكذا، وثم إذا خلص من سماع الشهادة أجي أقول وبينتي كذا وعندي بينة، ويا شيخ ما سمعت البينة وعندي بينة بحضرها الجلسة اللي بعدها. أفضل شيء تجي وتقول يا شيخ هذه لائحة أو هذه السطور تضمنت جميع البينات، فيطلع عليها القاضي فتختصر له البينات وتجمع له أفكار البينات في سطور واضحة. فتجي تقول تنحصر بيناتي في هذه الدعوة، أو أتقدم ببيناتي على هذه الدعوة على النحو التالي: أولا شهادة الشاهد، ثم تبين الذي شهد بكذا وكذا وكذا. قد لا تسوق نص الشهادة كاملة، لكن تذكر المضمون: شهادة الشاهد فلان. اثنين شهادة الشاهد فلان. ثلاثة حوالة بنكية تدل على قيام الشراكة، على ثبوت القرض. رابعا إقرار من المدعي عليه صادر من جواله في تاريخ كذا وكذا وكذا وكذا. ثم مع كل فقرة تذكر مرفق. طبعا أنا أتكلم عن فكرة عامة، طريقة الصياغة حسب البيانات وحسب تسلسل الأحداث والأفكار للقضية. هذه من أفضل الوسائل في تقديم البينات، بل أنا أرى هذه أفضل وسيلة. طبعا إلا إذا كانت البينة بينة واحدة أو اثنتين، فالأمر في ذلك يسير، تحضر عند الدائرة تقول بينتي شهادة الشاهد وكذا، فالأمر في ذلك يسير. لكن خصوصا إذا كثرت البينات، الأفضل أن تحصر البينات وتقدم فيها لائحة شارحة وموضحة ومفسرة لتلك البينات. أسأل الله أن يظهر لكل حق حقه وألا يخذل مظلوما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.